السلام عليكم الحباب، كيف دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم واحد الوصفه كتقادها الوالده ديالي على يديها. كتصلح للمصران وكتصلح دواء ديال البرد. بالنسبه لبنات الناس اللي كيضرهم الصدر والمصران، زوينه كتخاد هكا في الليل، معلقه في الليل قبل ما تنسي باش ما تشربيش مازال عليها الماء. حاجه زوينه ان شاء الله، غير جربوها لوليداتكم والعائله ديالكم، راه غادي تنفعكم بزاف. وبالنسبه ندوز معكم المقادير اشنو عندي هنايا الزنجلان والنافع والحلبه والكرويه وحبه الحلاوه اللي نقيتهم وحمرتهم وطحنتهم على اليد. وعندي هنايا سكنجبير طري. عندي نص كاس حتى الكاس قل ربع ديال العسل الحر، الا ما عندكش ديري ديال العلف. عندي هنايا الشريحه السوداء مع الزعتره حتى هي مطحونه. وعندي هنايا 2 معالق ديال السمن الحايل اللي كيتصاوب في الباديه. عندي هنا الثومه اللي فورتها ولا تقدري تسلقيها. عندي هنايا سكر كلاصي الا كان خاصني الحلاوه. وعندي كاس كبير ديال زيت العود. ونبداو على بركه الله. وانتم البنات دابا بدات على بركه الله. الوالده بدات كتنقي الثومه بهذه الطريقه. كما قلت لكم الثومه سلقوها ولا فوريها في الكسكاس، راه كتكون ساهله في التنقيه ديالها. بالنسبه للبنات كما قلت لكم هاد الوصفه تصلح للبرد، الصدر، المصران. بالنسبه للناس الكبار هكا ياخذوا معلقه قبل ما ينعسوا، ما صافي حتى الوقيته اللي ما يشربوش فيه مازال الماء. وكما قلت لكم راه مفيده للصحه حيت فيها مواد طبيعيه كما قلت لكم الزنجلان، الكرويه، النافع، الحلبه، حبه حلاوه، الشريحه، الزعتره، السمن، زيت العود. يعني فيها حاجه صحيه وطبيعيه، ما الا ما غاديش تضر الانسان، حاجه صحيه. غادي نقي الثومه ديالي بهذه الطريقه حتى نكملها كامله. وبالنسبه للبنات للثومه، من الاحسن الثومه الحمراء هي اللي كتكون احسن من هذيك الثومه البيضاء. هذه كتجي زوينه في هذه الوصفه، وفي جميع الوصفات الثومه الحمراء كتكون احسن. هانتوما البنات من بعد ما نقيت هذيك الثومه ودابا غادي نبدا معكها هكا بالفرشيطه مزيان حتى تمعكليه تولي على شكل بوماد. هانتوما البنات من بعد ما معكت هذيك الثومه ولات لي على شكل بوماد، غادي ناخذ عندي دابا سكنجبير طري اللي نقيته وغادي نحكو في الحكاكه. غادي نحكو هكا بهذه الطريقه مزيان باش نكمل باقي المراحل. كما كتلاحظوا من الاحسن البنات السكنجبير الطري راه كيتباع عند العطار، كيجي احسن من السكنجبير العادي. كما قلت لكم هذه حاجه طبيعيه، وضروري كل حاجه تكون مواد طبيعيه باش تجيكم الوصفه ناجحه 100%. ان شاء الله غير جربوها راه ما غاديش تندموا عليها. هانتوما البنات من بعد ما حكيت هذاك السكنجبير الطري غادي نخلطو مع ديك الثومه مزيان حتى يتجانسوا ليا العناصر مع بعضياتهم بهذه الطريقه. وغادي نبدا نضيف باقي العناصر. هانتوما البنات غادي نبدا دابا نضيف السكر كلاصي بطريقه، وكنبدا نضيف هذاك كاس قل ربع ديال العسل. كما قلت لكم الا ما عندكمش العسل الحر ديروا غير العسل ديال العلف بطريقه. كما قلت لكم تبعوا المراحل مرحله بمرحله باش يجيكم ناجح. غادي ندير داك الكاس تاع زيت العود ديال العنبه بطريقه حتى هو. دابا البنات غادي نضيف دوك 2 معالق ديال السمن. كما قلت لكم اللي ذوبته شويه فوق الماء دافي باش يطلق ليا. كما قلت لكم ضروري السمن الحي ديال الباديه. هانتوما البنات دابا من بعد ما ضفت هذوك المكونات كامله غادي نبدا نخلط العناصر، السوائل يتجانسوا مزيان مزيان بهذه الطريقه حتى يدخلوا العناصر في بعضياتهم كاملين بهذه الطريقه. كما كتلاحظوا البنات كما قلت لكم نخلط هذوك العناصر مزيان مزيان حتى يتجانسوا ليا بهذه الطريقه باش تدخلوا لي ديك المكونات في بعضياتها. هذا باش من بعد غادي نبدا نضيف النواشف اللي عندي. كما قلت لكم غادي نضيف البنات دابا ديك الشريحه السوداء مع الزعتره. هذه راه كتكون خلطه موجوده عند العطار كيبيعها بهذه الطريقه مطحونه، نخلطها بهذه الطريقه. وبالنسبه للبنات للزنجلان والكرويه والنافع
وحبه حلاوه كيكونوا نفس المقدار. كتجيبي قياس واحد، جبتي كونتيتي في هاد الحبه حلاوه والنافع والزنجلان والكرويه، تجيبي نفس المقدار. الا الحلبه كتكون ناقصه شويه، حيتاش الحلبه كتكون شويه حاره، كتنقصي شويه من الحلبه. وهذوك المقادير الاخرين كتجيبي نفس المقدار ديالهم. كنبداو نخلطوا بهذه الطريقه. ما قلت لكم كنخلطوا هذوك العناصر مزيان بهذه الطريقه. بالنسبه البنات المقادير غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف، سيروا لاسفل الفيديو راه غادي تلقاو المقادير بالتفصيل. وكيبقى كل واحد على حسب الكونتيتي اللي باغي يدير، المقدار اللي باغي يدير. ان شاء الله غير جربوها غادي تجيكم زوينه وناجحه ووصفه مضمونه 100%. ما قلت لكم كتصلح للبرد، المصران، الصدر. معلقه صغيره ولا معلقه كبيره قبل ما ينعس الانسان، ما تشربوش من موراها الماء. كما قلت لكم البنات كديروا معلقه كبيره مع كاس الحليب يكون دافي، ولا كاس ديال اتاي. ما تشربوش مع شي حاجه بارده بحال الماء بارد ولا هذا، تبعوا ليها اتاي سخون ولا الحليب دافي. انتم البنات من بعد ما خلطها كتجي على هذا الشكل، كتجي متماسكه. كما قلت لكم العبارات راه مضبوطه. ان شاء الله غادي نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف، غير تبعوها. كما كتشوفوا راه كتجي معلكه بهذه الطريقه. ان شاء الله راه غير جربوها غادي تنفعكم وتولي معتمده عندكم كما كتلاحظوا. من بعد البنات بالنسبه للتخزين كتحتفظي فيها في سوبيره هكا ولا طاسه كتكون كتغلق من الاحسن، وكتبقاي تستعمليها على حسب الرغبه. كما قلت لكم معلقه قبل ما نعس، ما تقدريش تشربي من موراها الماء، مع كاس ديال اتاي دافي ولا كاس ديال الحليب دافي. راه كتجي زوينه ورائعه وصحيه وكلشي مواد ديالها راه طبيعيين. كما قلت لكم البنات كناخذ هكا طاسه ديال بلاستيك ولا قرعه ديال الزاج بالنسبه اللي متوفر عندك، وكنبدا نوضع الوصفه ديالي بهذه الطريقه كما كتلاحظوا. ان شاء الله غير جربوها. وبالنسبه للبنات ما كدارش في الثلاجه، كتبقى غير على برا، راه كتبقى محافظه مده طويله تقدري تستعمليها، ما تحتاجش كاع الثلاجه. وما تنسونيش البنات من اللايكات ديالكم والتفاعل، ومرحبا بالناس جداد معنا في القناه. ان شاء الله غير تبعوا القناه راه كلها استفاده ووصفات مجربه. وما تنسونيش البنات من الكومونتيرات، وبالنسبه اللي عنده شي وصفه بغاها مرحبا على الراس والعين. وصفات شهيوات اي حاجه راه كنقرا الكومونتيرات ديالكم كاملين، كيحفزوني نحط لكم اكثر واكثر ديال الوصفات. هانتوما البنات كيفاش كيجي الشكل النهائي ديالها بحال هكا. غادي نحتفظ بها في البواطه. خليتكم في امان الله وحفظه، الى فيديو قادم ان شاء الله.